السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهاردة وصفة الكيك. هي وصفة جديدة، حاجة كده يعتبر اسمها upside down، يعني بنحط الفاكهة من تحت وبعد كده لما بتستوي بنقلبها فبتدينا شكل الفاكهة اللي احنا رصيناها من تحت. هنعملها النهاردة بالأناناس، ان شاء الله تعجبكم. يا رب تجربوها وتقولي طلعت معاكم ازاي. بس قبل ما نبتدي الوصفة بتاعتنا، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشيروه لو عجبكم عشان يوصل لأكبر عدد ويستفيد. ما تنسوش تسيبولي تعليقاتكم الحلوة لأنها بتحفزني فعلا أعمل لكم وصفات جديدة على طول. هنستخدم النهاردة في الوصفة بتاعتنا أناناسية، هي حجمها متوسط، ولا هي كبيرة قوي ولا هي صغيرة قوي. وياريت تجيبوها من النوع المستوي شوية، ما تبقاش من الناشف قوي، لأن المستوي دي كان طعمها مسكر حلو جدا. أنا ابتديت إن أنا أقشر الأناناسية بالشكل ده واشيل كل القشر اللي موجود عليها من بره علشان ما يبقاش فيه اي حاجة ناشفة في الاناناس. وبعد كده بدأت ان انا اقطع الاناناس نفسه حلقات، وبعد كده شلت من النص اللي موجود بتاع الاناناس ده الجزء الناشف في النص ده بأي حاجة مدورة كده صغيرة. انا استخدمت تب من بتوع الكريم شانتيه علشان اشيل اللي فيها. الجزء اللي في النص ده لازم يتشال لانه ناشف جدا ومش بيتاكل. فأنا خلصتها كلها وشلت كل حاجة وجهزتها، وبعد كده بدأت إن أنا أشتغل في الكيكة بتاعتنا. هنحتاج كوباية من الدقيق، نص كوباية من السكر، عندنا ربع كوباية من الزيت، نص كوباية من الزبادي، ونص كوباية من اللبن. هنستخدم بيضة، معلقة كبيرة من البيكنج باودر، ومعلقة كبيرة من الليمون، معلقة صغيرة من الفانيليا، ورشة ملح. مقاديرنا هنا بسيطة جدا، حتى الكيك بتاعنا مكوناته مش كتيرة، وهنعمل الكيك ده ببيضة واحدة بس. الزبادي هنا لازم نستخدمه لانه هيطري معانا الكيك قوي، هيخليها حلوة. والليمون هنا برضو بيخلي النكهة بتاعة الكيك برضو حلوة قوي، وبتمشي جدا مع الاناناس. خلصت الخليط بتاعي، حطيته كله على بعضه وقلبته، هو مش بيحتاج مضرب كهربائي ولا حاجة. جبت الصينية بتاعتي اللي هرص فيها الكيك، وبدأت ان انا ادهنها كويس جدا جدا، لان طبعا الصينية دي واخدة شكل. بعد كده جبت معلقتين من السكر، رشيتهم كده على القاع بتاع الصينية، وبعد كده بدأت ارص الاناناس بتاعي. وفي الفراغات دي بدأت اخد قطعة كده علشان برضو املى الفراغات، علشان تبقى كل قطعة احنا بعد كده ناخدها من الكيك يبقى فيها اناناس حتى لو قطعة بسيطة. بعد كده بدأت ان انا اصب الخليط بتاعي على الكيك، ودخلتها الفرن على درجة حرارة 180. قعدت في الفرن 35 دقيقة. اختبرتها بالخلة وطلعت بالشكل ده، لونها حلو قوي، مستوية كويس جدا. بعد ما الكيك كان هدي شوية من الحرارة بتاعة الفرن، حطيتها في طبق التقديم وقلبتها عليه، وبعد كده بدأت ان انا اقدم منها. حضرت لها صوص من عصير الاناناس والسكر البودر. طبعا احنا عارفين ان السكر البودر ده بناخد منه مثلا بتاع كمية ربع كوباية من السكر، بنحط عليه معلقة واحدة بس من العصير ونقلب ونزود تاني لحد ما نحس ان الصوص بتاعنا بقى بالقوام اللي احنا محتاجينه. تبتدي ان انتي تحطي منه على الكيك حسب الكمية اللي انتي حباها، بس ما تنسوش ان احنا حاطين سكر في القاع، فما تكتروش من الصوص ده قوي لانه طبعا عبارة عن سكر بس وعصير. الكيك كان طعمه حلو قوي، والاناناس كان طعمها حلو قوي مع الكيك. اتمنى تعملوها وتجربوها. قولوا لي طلعت معاكم ازاي، دي قناتي وانا اسماء. لو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اي جديد. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير عشان يوصل لأكبر عدد ويستفيد. وسبتكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.